السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل وحدة العين باستخدام غرزة البوب كورن لتكوين مفرش للسرير أو بطانية بيبي سهلة وبسيطة، وأتمنى تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول أعجابكم. بسم الله الرحمن الرحيم. هنكون النهاردة مع بعض شكل سداسي لعمل مفرش للسرير أو بطانية بيبي باستخدام وحدة العيون أو شكل العيون، وده طبعا كان بناء على طلب بنات كتير جدا طلبوا مني إن احنا نشغل مجموعة من الأشكال أو الوحدات بتكون شكل العين. هستخدم معاكم اللون الكحلي واللون التركواز واللبني واللون الأبيض، يعني درجات العين. هنبتدي بسم الله الرحمن الرحيم. هشتغل معاكم بخيط متوسط السمك، ده بيكون سمك الخيط زي ما احنا شايفينه، مع إبرة رقم 3.5 ملم، ونفس الخيط ده احنا ممكن نشتغل فيه كمان بإبرة رقم 4. بسم الله. في البداية ببتدي أكون دائرة سحرية، وبداخل الدائرة السحرية ببتدي أكون 6 غرزة بوب كورن أو 6 غرزة فشار. بسيب مسافة من الخيط وعلى 2 من الأصابع ألف الخيط وأرجع للخلف وأجي تاني للأمام. الخيط مش جنب بعضه، لأ عكس بعض بشكل حرف الإكس، ومن نفس المكان برجع تاني للخلف. هلف إيدي الناحية التانية، تكون عندي هنا حلقتين. بنزل تحت الحلقة الأولى وبسحب من تحتها الحلقة التانية وألف إيدي واحدة واحدة خرج الخيط من على إيدي. بتأكد إن طرفين الخيط داخل الدائرة السحرية زي ما احنا شايفين. خيط البداية بتحافظي عليه يقفلك الدائرة السحرية في النهاية، اما الخيط المتصل بالشلة بتقدر ارفعه على ايدي عشان اشتغل. هبتدي اقفل الدائرة السحرية، بيكون عندك على الابرة حلقة، بسحب الخيط واخرج منها كده ارتفعت غرزة سلسلة. هكون عليها كمان سلسلتين، وهي بتكون معايا او السلسلة دي بتقوم معايا بدورين. بتقفل الدائرة السحرية وبتكون في نفس الوقت جزء من ارتفاع الغرزة الاولى. احنا طبعا غرزة البوب كورن بنكون ارتفاعها 3 سلسلة زي العمود بلفة بالظبط. هرتفع كده 1 2، يعني كملت عليها كمان سلسلتين، وهعتبر ده ايه عمود بلفة موجود معايا. هبتدي ادخل اشتغل كمان 4 غرزة عمود بلفة، بحيث ان غرزة البوب كورن بتكون مكونة معايا من 5 غرزة عمود بلفة. وبعد كده بقفلهم من فوق زي ما هنشوف مع بعض. ازاي بشتغل العمود بلفة؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة اصبح معايا حلقتين، بدخل فراغي اسحب الخيط واخرج. معايا كده 3 حلقات، هسحب من حلقتين اتبقوا 2، هلف خيط واسحب من حلقتين، يبقى كده عندي عمود اللي هما 3 سلاسل، 2 3 4 و5. بنفس الطريقة يا بنات عشان تكوني سداسي بغرزة الباف او بغرزة الكلاستر اللي هي غرزة العنقود، تقدري تطبقي نفس القاعدة اللي هنمشي بيها في الوحدة بتاعتنا النهاردة. هسحب الخيط للحلقة الأخيرة اللي اشتغلتها او السلسلة الغرزة الأخيرة اللي اشتغلتها بالشكل ده. هسحب الحلقة كده فوق وهروح لأول غرزة اشتغلتها، وهي كانت عبارة عن 3 سلاسل، 1 2، تالت سلسلة ارتفاع. ببتدي ادخل في السلسلة رقم 3، اسحب من تحتها الحلقة اللي انا كنت رافعاها لفوق زي ما احنا شايفين. بالصباع الاوسط ببتدي اضغط على الغرز ال5 بالشكل ده، واسحب الحلقة دي من تحت السلسلة رقم 3. ضم شغلك، وبعد كده تسحب الخيط بسلسلة. هرجع تاني في نفس الدائرة السحرية، ابتدي اكون 5 غرزة عمود بلفة كمان. الغرزة رقم 2، 1 2 3 4 و5. 5 غرزة عمود. اسحب الحلقة الأخيرة للعمود الأخير، روحي لأول عمود اشتغلتيه، 1 2 3 4 5 اهو تحت حرف الفي، تحت الضلعين بدخل، بيكون عندك ضلعين على الإبرة. اسحبي الحلقة اللي انت كنت سايباها واضغطي على الغرز ال5 للداخل كده، واسحبي الحلقة اللي احنا كنا سايبينها سحبينها لفوق من تحت الحلقتين الموجودين عندك على الإبرة. وبالشكل ده بعد كده ببتدي اعمل سلسلة، اقفل الغرزة بتاعتي زي ما احنا شايفين. بكرر بقى، بشتغل كمان 4 غرز، يعني كده 1 2، هكمل كمان 4 لغاية ما يكون معايا في النهاية 6 غرز، وارجع لكم نكمل السطر الجديد مع بعض. رجعت لكم تاني كده، معايا 1 2 3 4 5 6 غرزة بوب كورن او غرزة فشار. بسحب بقى خيط البداية، بقفل الدائرة في المنتصف بالشكل ده، ونروح لأول غرزة اشتغلناها. طبعا الخيوط دي في النهاية بإبرة التنظيف ببتدي أنضف. أول غرزة اشتغلتها بنزل كده من تحت الحلقة الخاصة بيها وأقفل بغرزة منزلق سليب ستيتش. طيب هنبتدي نشتغل بلون تاني، يعني أنا مش محتاجة اللون ده دلوقتي. هسيب مسافة من الخيط وابتدي ألف الخيط حلقة على الهواء
ادخل داخل الحلقة، اسحب الخيط واخرج منها، طرف الخيط بشده بقى في العقدة البداية. اسحب بقى الحلقة الجديدة من تحت الحلقة اللي عندي على الابرة. الخيط الكحلي شديه عشان تضيقي ايه المكان بالشكل ده. هروح هشتغل في المكان اللي ما بين كل غرزة بوب كورن وبوب كورن، يعني مسافة ما بين هنا وهنا في فراغ هنا اهو، بدخل بغرزة منزلقة لغاية المكان ده سليب ستيتش. طيب محتاجة بعد كده بقى عشان ازود الشكل بتاعي، هبتدي اشتغل ايه، هشتغل فوق كل فراغ يقابلني 2 غرزة بوب كورن كده، 1 2 3، وهعتبرهم اول عمود عندي، وابتدي اشتغل كمان 4 2 3 4 5. الخيوط بتاعتك خلاص بتسيبي 10 سنتي وتقص الخيط، وبإبرة التنظيف بتبتدي تخيطيهم او تبتدي تنضفيهم في الخلف. اروح لاول غرزة اشتغلتها في ثالث سلسلة، بسحب الحلقة بالشكل ده واخد سلسلة في نفس الفراغ هو تاني، بدخل اكون غرزة بوب كورن تانية. ده 1 2 3 4 5. اسحبي الحلقة الأخيرة وروحي الأول عمود، عدي 1 2 3 4 5 تحت حرف الفي، بدخل واسحب الحلقة دي من تحته واقفل بسلسلة. كده اشتغلت في الفراغ الأول مرتين. هروح للفراغ اللي جاي كمان 2 غرزة، والفراغ اللي بعده 2 غرزة، 2 2 2 لغاية ما بوصل لنهاية السطر. طبعا السطر الأول كان معايا 6 غرزة بوب كورن، السطر التاني بيكون معانا 12. رجعت لكم تاني في نهاية السطر، أصبح معانا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. واروح لأول غرزة اشتغلتها، بدخل فوق الفراغ بتاع الغرزة اهو، حرف الفي للغرزة، واقفل بغرزة منزل. بردك ببتدي اغير اللون للون الثالث، بنسيب مسافة ونقفل عقدة بداية ونسحب الحلقة الجديدة من تحت الحلقة اللي عندي على الإبرة. هبتدي امشي بمنزلقة لغاية الفراغ، لاني بشتغل فوق الفراغات بس يا بنات سليب ستيتش. طيب السطر ده هيكون القاعدة بتاعته كأننا بنشتغل دائرة بالظبط، طريقة التزايد في الدائرة. هشتغل 2 1 2 1 2 1 2 1 لغاية نهاية السطر. يعني ايه اللي انت بتقوليه ده يا رندا؟ انت بتقولي طلاسم او رموز؟ لا دي مش طلاسم ولا رموز. يعني بشتغل غرزتين بوب كورن، وفي الفراغ اللي بعده بشتغل غرزة واحدة، مرة بشتغل غرزتين، مرة بشتغل غرزة. 1 2 3 سلسلة، وهبتدي اشتغل كمان 4 عمود. 1 2 3 4. أصبح معانا 1 2 3 4 5. بسحب بقى الحلقة الأخيرة، وفي أول غرزة اشتغلتها في ثالث سلسلة ارتفاع هبتدي أدخل وأسحب الحلقة دي من تحتها وأقفل بسلسلة. كمان مرة بشتغل في نفس الفراغ الأول. 1 2 3 4 5. اسحب الحلقة لفوق وروحي الأول عمود اشتغلتيه، بعد 1 2 3 4 5 بنزل تحت حرف الفي كويس، اسحب الحلقة بتاعتي من تحت الحلقتين واخد سلسلة. طيب الفراغ الاول اشتغلت فيه مرتين، الفراغ اللي جاي مرة واحدة بس، غرزة بوب كورن واحدة بس. 1 2 3 4 5. نقفل غرزتنا في اول غرزة واخد سلسلة، يبقى كده 2 وهنا 1. هنا هروح اشتغل 2 وهنا هشتغل غرزة واحدة. 2 1 2 1 2 1 لغاية ما اوصل لنهاية السطر. الله اكبر، الله اعظم، والعز والدوام لله. هنفصل كمان علشان الصلاة وارجع لكم تاني نكمل السطر الجديد. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين في نهاية السطر احنا كنا بنشتغل 2 و1 2 و1 وهكذا حتى نهاية السطر. في نهاية السطر بروح لأول غرزة اشتغلتها وبقفل فوقيها بغرزة منزلقة سليب ستيتش زي ما احنا شايفين بالشكل ده. هبتدي اضيف اللون الابيض، وبتاني السطر اللي جاي بنبتدي بيكون بقى اخر سطر عندنا، بنبتدي نرجع تاني للون الكحلي. عقدة بداية واسحب الحلقة دي من تحت الحلقة اللي عندي على الابرة منزلقة لغاية
الفراغ اللي عندي ما بين كل غرزة وغرزة. طيب هنبتدي نشتغل ازاي بقى؟ الترتيب اللي جاي هنبتدي نشتغل 2 1 1 2 1 1 وهكذا لغاية نهاية السطر. 1 2 3 وكمان 4 عمود، 2 3 4 كده، 1 2 3 4 5. نقفل في اول غرزة عندنا بغرزة، نسحب الحلقة دي وناخد سلسلة. في تعديل يا بنات لو انتوا حابين، انا بحب الشغل يكون ضيق زي ما احنا شايفين، ما يكونش فيه فراغات باينه ما بين كل غرزه بوب كورن وبوب كورن. اذا انتوا حابين توسعوا الشغل شويه، بدل ما باخد هنا سلسله واحده بس باخد سلسلتين. يعني انا كده اخدت سلسله قفلت بيها، ممكن كمان اخد سلسله تانية. انا شخصيا ما بحبش ان انا اخد سلسله تانية، لكن ممكن ومش هتغير كتير في الشكل، لكن هتبين لنا شويه من الفراغات وانا ما بحبش كده. نرجع في نفس الفراغ نشتغل كمان بوب كورن. 1 2 3 4 5. وزي ما قلنا مع بعض من بداية الفيديو، تقدري تستبدلي غرزة البوب كورن بغرزة الباف او بغرزة الكلاستر. فاول غرزة اشتغلتها ببتدي اقفل بغرزة، بسحب الحلقة دي من اول غرزة وباخد غرزة سلسلة. ارجع اشتغل في الفراغ اللي بعد غرزة واحدة، 2 3 4 5. نقفل غرزتنا في اول غرزة وسلسلة. الفراغ اللي بعده كمان غرزة واحدة بس، ونقفل بغرزة منزلقة. عفوا بنقفل في اول غرزة بنسحبها كده كأنها منزلقة وباخد سلسلة. يبقى 2 1 1. هرجع 2 1 1 2 1 1 لغاية ما بوصل لنهاية السطر. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني وكده خلاص خلص السطر بتاعنا زي ما احنا شايفين كده. السطر اللي جاي هو بيكون السطر الاخير، وبعد منه ببتدي اشبك باستخدام غرزة المنزلقة، وشرحناها مع بعض اكتر من مرة وليها اكتر من فيديو على القناة اللي يحب يتابع طريقة التشبيك باستخدام غرزة المنزلقة. اتمنى يكون سهل وبسيط عليكم. ببتدي في اول غرزة اشتغلتها بقفل بغرزة منزلقة زي ما احنا شايفين. طيب هبتدي بقى ارجع تاني للون الكحلي، بسحبه زي ما احنا شايفينه من تحت الحلقة اللي باللون الابيض اللي احنا شغلينها في الاخر، وبمشي بمنزلقة لغاية ايه مكان السلسلة او الفراغ اللي ما بين اول غرزتين. زي ما احنا شايفين عندنا هنا كام فراغ او كام مكان فيه غرزتين؟ 1 2 3 4 5 6. بمعنى ان احنا بنشتغل 6 اماكن، يعني 6 زوايا لتكوين شكل سداسي. هبتدي اشتغل في كل فراغ فيه حبتين بوب كورن. هشتغل في المنتصف 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود في نفس الفراغ. 1 2 3 سلسلة وبعتبرهم عمود بلفة واحد، وارجع تاني 2 3. بعد كده 3 سلسلة 1 2 3 وكمان 3 دبل كروشيه كمان 3. 1 2 3 زي ما احنا شايفين بالشكل ده. هناخد مسافات ما بين كل أعمدة وأعمدة؟ لا مش هاخد مسافات خالص. هروح بقى شايفين بقى الأماكن اللي هي كانت بعد الغرزة، يعني هنا عندي فراغ فراغ فراغ، وبعد كده هيقابلني الفراغ اللي فيه غرزتين، بمعنى ان هشتغل في كل فراغ منهم 3 عمود بس. 1 2 3. الفراغ اللي بعده 3 عمود 3 دبل كروشيه 1 2 3. وبعتذر طبعا عن اللون الغامق، بس هو الموديل والله هو اللي كده ولازم نشتغله زي ما هو. الفراغ اللي جاي انا كده اشتغلت فراغ 2 كل واحد منهم 3 عمود بس، ده الفراغ رقم 3. وبعد كده هتقابلني الزاوية 1 2 3. طيب كده اشتغلنا زاوية
3 فراغات فيهم كل واحد فيهم 3 عمود، هتقابلني هنا حبتين بوب كورن يعني زاوية، هنشتغل فيها 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود بلفة في نفس الفراغ. 1 2 3 1 2 3 او سلسلتين بس يا بنات، مفيش اي مشكلة، الزاوية ممكن تكون سلسلتين بس. كمان مرة في نفس الفراغ 3 عمود. 1 2 3 وارجع 3 عمود 3 عمود 3 عمود، وهنا مرتين 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود، وبكرر ده لغاية ما بوصل الى نهاية السطر. في نهاية السطر طبعا هيكون اتشكل معايا الشكل السداسي. هكمل السطر بتاعي كله وارجع لكم نشوف الشكل بتاعنا ايه مع بعض. رجعت لكم تاني بكده، خلاص خلص السطر بتاعنا. بروح لاول غرزة اشتغلتها، وفي ثالث سلسلة ارتفاع ببتدي اقفل بغرزة منزلقة، واسحب الخيط وبخرج وبسحب 10 سنتي، وبعد كده بقص الخيط، وبإبرة التنظيف ببتدي انضف الخيوط بتاعتي. زي ما احنا شايفين بيكون ده الشكل النهائي لوحدتنا النهارده. وزي ما قلت لكم انا شايفه ان حاسه كده ان ال3 سلاسل هيكونوا كتير، خلوها سلسلتين بس يا بنات. هنا انا اشتغلت سلسلتين سلسلتين، وطبعا انا بحب اقول لكم على كل حاجه بعملها وكل خطوه بعملها معاكم، من غشنا فليس منا. وبحب دايما البنات يشتغلوا الحاجه الصح. طبعا هي 3 سلاسل هي موجوده في الباترون بتاع الوحده، لكن انا حاسه ان السلسلتين هيكونوا افضل. وزي ما قلنا مع بعض طريقه التشبيك باستخدام الخيط والابره او باستخدام غرزه المنزلقه، وكل طريقه فيهم موجوده على القناه للي يحب يرجعها. اتمنى ان هي تكون سهله وبسيطه عليكم وكمان تنول اعجابكم، واتمنى كمان ان وحدتي النهارده تكون سهله وبسيطه عليكم وكمان تنول اعجابكم. ما تنسوش بقى فضلا ليس امرا، اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. معلش صوتي تعب شويه.